حبوباتي. Voilà، حنخليه يتقلى شوية. هذه المغرفه خياتي، انا ما درتلوش طوماطيش خياتي، ها درتلو والو. هذا ما كان ما عنديش كيفاش يقولوا كرافاس ولا باش ما حبيتش ندير له فلفل الحلو. انا قلت هذا يكفيني خياتي، فهمتوني؟ هذا يكفيني ندير bouillon، وهذا ما كان حبوباتي. Voilà، وحندير له الماء، c'est pas la peine نقلوه ولا، فهمتوني؟ Voilà، الا شفتو مسوس نزيد له شوية ملح، parce que انا حنديرو ب mixeur خياتي. Voilà، voilà، انا عندي الماء سخون حبوباتي. Voilà، حنغلق عليه دقيقة يطيب حبوباتي. نغلق عليه دقيقة يطيب، دقيقة يطيب. Voilà، voilà، هذا الثوم والبصل، عندي شوية المعدنوس درتو. الدجاج هذا نفتوه، وهذا ما كان، وحيجي بنين وحبه زروديه. OK، حبوباتي، voilà، حنغلق عليه يطيب حبوباتي، ونديرو bouillon. والحال بارد، مازال الثلج، شوفوا والله مازال الثلج خياتي. Voilà حبوباتي، انا نغلقها ونخليكم بسلامه، بعد نرجع لكم ان شاء الله. D'accord حبوباتي، صباح الخير، صباح الهنا، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة حبوباتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. تسمحوا لي، ça fait 3 jours ملي رحت نهار الاربعاء، ما عنديش الوقت كاع نطيب، وما عنديش الوقت نقعد في الدار. اليوم راني راتيت rendez-vous خياتي، نقعد ظهري رجعني. حنوري لكم كاع واش ندير ومن بعد ما بداو. الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام، نقولوا بسم الله خياتي. انا والله مرات نقول لكم la vérité، واش صرالي البارح ما عندي ما نقول لكم كاع. انا كي رحت للسبيطار البارح باش نحكم ندير l'anesthésie، ماش نديرها زعما يديروا لي واش الجرعة اللي تليق لي ولا. انا كي رحت على بالكم تلج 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 كيما يقول واحد، ما عندي واش نقول لكم. ومن بعد انا كي رحت لتما خياتي، وصلت لتما كي خرجت خلاص خلاص حبوباتي، واش صرا؟ صرا حبوباتي ما كانش les bus، ما كانش les bus. ومن بعد كيفاش ندير وانا بعيدة؟ انا عندي terminus، عندي نمشي قريب الساعة ولا اكثر خياتي. وانا كيفاش ندير؟ كاع ندبو كاع تما، يا ربي يحفظكم. والله يا خاوتي كاع ندبو تما، كاع نسا بزاف بالدراري بالاخر. كي خرجنا l'hôpital بصح الثلج دار حاله. ومن بعد هذيك الاخرى، هذيك الكروسه هذيك تاع الاخر تاع اللي تنحى الثلج، وتنح الثلج خياتي، وتنح الثلج حبوباتي. ومن بعد كي جا البيس قالنا ما قالنا c'est pas la peine تاع السو، ما كانش transport aujourd'hui، il n'y a pas transport jusqu'à demain. او والله يا خاوتي، والله يا خاوتي ما عندي واش نقول لكم، يعني واش صرا البارح وانا واش نديرو. اللي عندها راجلها تعيط له، اللي عندها وليدها تعيط، واللي ما عندهاش مسكينه تروح تجي à pied. وهذا ما كان واش يدير واحد خياتي. حنا جينا بزاف à pied مع بعضنا، نمشيو بصح مشيت الساعة خياتي. وين وصلت واحد البلاصة كاين l'arrêt وكاين la poste تما، من تما تاني نزيد واحد قريب نص ساعة وزيادة. وانا وهي الطلعة يا خاوتي صرافيه التير، كي نقول لكم صرافيه التير يا خاوتي البارح ما نحكي لكمش. لكمش التعب تاع حبوباتي، التعب تاع الاخر اسمو التعب تاع باري، وزادني التعب هذاك. يا خاوتي ما عندي واش نقول لكم انايا واش صرا فيا. ومن بعد ما تفكرت صاحبتي، عيطت لها ومن بعد قلت لها شوفي فاطمه، قلت لها شوفيني اي مرة عندها طوموبيل نخلصها بعتيها لي. قالت لي d'accord صالحه، قالت لي كاينه صاحبتي وتجي تديك. وقبيليه هي تاني من بجاية، وجات مسكينه، جات مسكينه عندي. ومن بعد قعدت تما استنيتها وجات وجابتني حتى للدار. d'accord حبوباتي، نوض الصباح ما قدرتش نتحرك رجليا البارح، ما قدرتش واحد يمشي ساعة à pied، ساعة ولا كتر خياتي، ساعة à pied ولا كتر. انا قلت خلاص، يعني كيما تقولي يعني راح كيفاش الثلج، ومن بعد ديروا على الناس كيفاش على بالكم بلي بعاد بعاد ما تقدروش، ما يقدروش، surtout عندهم les bébés خياتي. هذه هي خياتي، سمحوا لي برك راني نهضر لكم واش كاين البارح. الله لا يشوفوا واحد، الله لا يشوفوا. شوفوا حبوباتي، اليوم واش حابة ندير معاكم؟ راني قاعدة في الدار ندير حاجة سخونه. راني درتكم درت الثوم، البصل، زروديه، طوماطيش، OK، ودرت مرسوم تاع الدجاج، voilà، ودرت مرسوم تاع الدجاج. وعندي هنايا ونزيد نص حبه الاخر جمبو خياتي باش نرفد خياتي. ما نديرش الملح خياتي، ندير جمبو، voilà. وهنا وهذا حبوباتي شوفوا كي بارد. وهنا ندير شوية عندي هادو ما برك ما درتش البارح. انا قلت نعقب عند وفا حبوباتي، انا قلت نعقب عند وفا نقضي شوية، نجيب هكا شوية اللي ناكلو درك واش ياكل واحد. قلت لكم الدنيا تغلقت، ما عندكم واش تشوفوا يعني. voilà حبوباتي، هنايا دروك voilà راني درت الاخر. انا ندير les épices هادوما شوية، voilà ندير هادوما شوية هكايا، ما نديرلهمش الفلفل. راني قاعدة خياتي سمحوا لي، شوفي درك ما رفتش même pas المغرفه، والله سمحوا لي. وانا ظهري تكسر، واحد يمشي ساعة وساعة وزيادة. هنا فلفل كحل، دير شوية باك l'estomac déjà راهي في حاله. وهنا حبوباتي ندير الكركم، راكم تشوفوا. Voilà حبوباتي، هذا ما ندير هنايا. ندير شوية الزيت دوك نرجع لكم. وهنا حبوباتي ندير شوية برك الزيت. هذاك الراجل ما جاني ما والو، ندير شوية برك. ما نديرش بزاف. زعما بعثت لي صاحبتي وليدها مازال ما وصلنيش ال colis، ما على باليش. Déjà في البلاد بعثوا لي ال colis والله ما وصل خياتي. هنا خياتي واش راح ندير؟ هنا حبوباتي هدايا ندير معكم زوج اليوم. هدايا ندير بوراك خياتي. هاوك كاين فرماج نحيتو frigidaire، voilà، وحبيبات الثوم، وعندي شوية viande hachée، وعندي شوية سلق طيبتو البارح خياتي، غير هكاك طيبتو وطاب، ما درتلو ولا ما ولا والو، فهمتوني خياتي. ونديرلو جوج. وانا هنايا عندي خياتي العدس، عندي العدس شمختو، voilà انا شمختو كي نوض الصباح شمختو بالماء، voilà باش نحلو شوية هدايا الاخر، فهمتوني. Voilà حبيت ناكلو هادوك كيفاش يقلق الشور هذاك بزاف. وحندير bouillon خياتي، دوك نغسلو، نزيد نغسلو هدايا. هنا ندير شوية bouillon برك. وهذا ما كان حبوباتي ناكلوه. وقلت لكم عندي الاخر اسمه نزيد نطيبهم. ما كانش كسره، ما نديرش كسره. نهار قريب نروح ان شاء الله للسبيطار ندير العشاء ونخليه، الا جيت على روحي نلقى واش ناكل، parce que نروح ما ناكلش. قالوا لي البارح نروح ما ناكل ما والو حتى نوصل تما، je sais pas هذاك النهار ندخل بالك ندير عمليه. قالوا لي ما تاكلي والو، تجي هكاك. voilà حبوباتي، voilà شوفوا نحاولوا القشور هذاك وحنديرو يطيب في la cocotte. ومن بعد هاد الدجاج خياتي نفتو، فهمتوني؟ شوفوا كيفاش تنحاو كاع. voilà شوفوا حبوباتي، انا حبيتو هكايا. وانا parce que انا بالكم قلت لكم نديرو voilà. voilà حبوباتي حنشعل ندير الماء سخون، ندير الماء سخون ونشعل ونرجع لكم. d'accord حبوباتي. ومن بعد نرجع للبوراك تاعي، ندير معاكم شوية بوراك اليوم. ندير بوراك عندي خاطر انا قلت السلق هذا يقعد برك يخسر، انا قلت نديرو اليوم. حبوباتي ال bouillon تاعي هاوك راهو طاب، وانا حنرحيه. voilà حبوباتي كيفاش جا. انا حبوباتي انا ما نحبوش خفيف خفيف. اي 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 خاوتي خدعني، كون خليته في la cocotte خير. حبوباتي voilà كيفاش جا ال bouillon، جا هايل. حبوباتي وانا شوية هذاك الدجاج راني فتتو، انا حبيت غندير له غير هكايا. OK voilà voilà حبوباتي، voilà شوفوا كيفاش جا ما شاء الله. surtout في البرد هذا حنايا عندنا الثلج قياتي، والله يا خوتي راهي الثلج. voilà حبوباتي ان شاء الله يعجبكم المحتوى تاع اليوم. OK حبوباتي يخرج شوية البرد. هذا هو الفطور تاعي تاع اليوم حبوباتي، هذا هو. voilà درت معاكم شوية عدس، ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله يكون في خاطركم. شوفوا كيفاش جا وجا هايل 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 هايل. انا ما حبيتش ندير له la crème ولا خياتي، حبيتو هكا كيما كاين، ما حبيت ندير له la crème، ما حبيت ندير له والو. OK حبوباتي voilà كيفاش جا وجا هايل. العدس وزروديه، هذا ما كان فيه توم والبصل. ان شاء الله يعجبكم خياتي. voilà bon appétit. الى عجبكم ديرونا j'aime، ما تبخلوناش بال partage حبوباتي، ديرونا partage، ديرونا j'aime الى عجبكم المحتوى. OK الى ما عجبكمش خلاص حبوباتي، شكرا.